قلتي انه اخذ شقه، انت فعلا تاخذين شقه اذا سويت اعلان مثلا المجمع السكني؟ اكيد اكيد والله فعلا. انا قلت عقود سنوية، اكو عقود شهرية واكو سنوية، okay، واكو عقود يومية. فالعقد السنوي استحقاقه اكيد شقه، يعني شقه مو شقه، يعني سنويا استحقاق. زين، موضوع المعالجة احنا سميناها، مو صح؟ اكو حاله انت تناقشتيها باللقاء. اكو حاله او ظاهره بالمجتمع حقيقة موجودة، يمكن غيري ما يقدر يتجرأ ويطرح هاي المواضيع، لكن انا دائما شجاعة وبطله. دع الوقت كفيل لهذه القضايا، وان شاء الله راح تعالج من خلال هذه الحلقة وتذكرني. واحنا القاعدين كل احنا متاكدين انه انت ما كنتي تقصدين اشخاص معينين او تستهدفينهم، بقد ما انت تردين ظاهره. انا تتناولين حاله بالضبط بالضبط ظاهره، انتبه. اما غير لا، ولا ببالي اساسا. انا اللي يهمني هاي الظاهرة اللي مضوجه ثلاث ارباع الناس، واني واحدة من عندهم، وراح تعالج باذن الله قريبا، ولو على حساب نفسي واسمي، وربما قد أعرض للإساءة، ما عندي مشكلة، لكن الحالة راح تعالج قريبا والوقت هو الكفيل. كفو من الشهود. واردة.